السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا حبايب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. اللي ما يعرفنيش، انا لولي السيد ودي قناتي. طبعا في ناس كتير عشاق القرص بسمسم، بس انا حبيت النهارده اعملها بطريقة سهلة وبسيطة. يلا بقى بينا هنسمي ونصلي على الرسول ونبدأ في المقادير. معايا كيلو دقيق مخبوزات، معلقة صغيرة ملح، نص معلقة بيكنج باودر، معلقة كبيرة خميرة فورية، ومعلقة سكر صغيرة. معايا بقى معلقة قرفة، كوباية سكر، كوباية سمنة على زيت زي ما انتوا شايفين كده، يعني نص سمنة على نص زيت يبقى كوباية. وكنت نخلة الدقيق زي ما انتوا شايفين كده. اقوم بقى حاطة معلقة السكر، اللهم صل على النبي، ومعلقة الخميرة الفورية، وهحط تاني رشة الملح اللي هي المعلقة الصغيرة خالص، وبعدين نص معلقة بيكنج باودر زي ما انتوا كده شايفين المقادير. واقوم بقى مقلبهم في بعض. دي المكونات الجافة الاول، اسهل حاجة يعني نسحر بيها في رجب، نعملها كده يعني بتبقى حلوة. زي ما انتوا شايفين بقى كنت قلبت المكونات. احط بقى كوباية السمنة على الزيت زي ما انتوا شايفين كده بقى، وافضل بقى ادعك فيها قوي، يعني لازم انا ابسها قوي زي ما انتوا شايفين كده. بسم الله ما شاء الله. شوفوا بعملها ازاي. لازم بقى اشتغلت كده بايدي الاتنين، هي بسيطة جدا. وبعد ما عملتها زي ما انتوا شايفين، كان معايا بقى ايه؟ مية. حطيت بقى كوباية بس دافية، ورجعت حطيت كوباية بس حطيتها تدريجيا، يعني سبت حبة في القلب الكوباية من تحت. القرفة وكوباية السكر دول سبتهم على جنب عشان دي كانت الحشوة بتاعتها. زي ما انتوا شايفين بقى يعني بعجن فيها قوي كده. كنت حطيت بقى حبة المية زي ما انتوا شايفين. هي احتاجت بقى معايا نص كوباية مية بس حطيتها وكانت الكاميرا مطفية. زي ما انتوا لازم نعجن فيها قوي كده يا حبايب قلبي، يعني عشان تبقى مظبوطة معانا. سوري يا حبايبي. طبعا بقى لازم نعجن فيها زي ما انتوا شايفين كده، يعني ايه؟ تدينا قوام مظبوط. وبعد ما عجنتها زي ما انتوا شايفين غطيتها بالكيسة. وبعد كده كان معايا كوباية السكر. حطيت المعلقة القرفة الصغيرة، كل واحد على حسب، يعني مش عايزة تحطي قرفة ما تحطيش. انا حطيت، يعني ما كترتهاش فيها كده بس تبقى مديالها نكهة. قمت حاطلها شوية المية، لو انت عندك ماء ورد تحطيه بس ما كانش متوفر عندي. سبت بقى العجينة ترتاح 10 دقايق لربع ساعة زي ما انتوا شايفين كده. بصوا كنت عملته كده، اللهم بارك. كده بقى بعد ما ارتاحت كنت سبتها ربع ساعة زي ما انتوا شايفين كده. كنت عملتها يعني مدوريات صغيرة كده، كور صغيرة، سهلة جدا وبسيطة وما بتاخدش وقت معاكم. عملتها بقى كور صغيرة كده زي ما انتوا شايفين. اللهم صل على النبي. لو وصلتوا لغاية هنا ما تنسونيش بقى ايه؟ في الاشتراك وفي اللايك عشان يوصلكوا كل جديد. زي ما انتوا شايفين بقى كده كنت فردت القرصة وجبت المعلقة وحطيت فيها ايه؟ حبة السكر حسب برضك رغبتكم، انتوا عايزين تكتروا مش عايزين، يعني برضك حسب. بس المهم ان احنا نقفل قوي علشان السكر ما يسيحش في قلب الصينية. زي ما انتوا شايفين كده. اعمل معاكم واحدة كمان اهيت. حطيت معلقة السكر وقمت قافلة من كل يعني الجوانب قوي. اللهم صل على النبي عليه الصلاة افضل السلام. زي ما انتوا شايفين بقى كده. كان بقى معايا الفرشة بحبة مية زي ما انتوا شايفين. بقيت احط عليها مية عشان طبعا بقى لما اجي الزق يعني احط السمسم زي ما انتوا شايفين كده. كنت خدت سمسم تحميرة زي ما انتوا شايفين كده بقى معانا قرص، بس انا مش هفردها قوي
عشان لما تيجي تخمر تبقى تبقى مفرودة معانا كده. بعد ما خلصت الكمية كنت سبتها تخمر بقى، وقمت على درجة حرارة وسطانية من فوق ومن تحت، وكنت مسخنة الفرن قوي. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله. واللي شاف الفيديو يا رب ينول اعجابكم. ما تنسوش بقى في تفعيل الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. دمتم في رعاية الله.